السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. ومرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. وبغيت نشارك معكم واحد المناسبة اللي دازت زوينة زوينة بزاف. واحد العشية جمعت فيها الاحباب والاصحاب، المهم كاع الناس المقربة ليا. درنا واحد العشية اللي زوينة وفرحنا ونشطنا وغنينا. المهم دازت عشية واعره، بغيت نشاركها معكم ان شاء الله ومع التحضيرات اللي حضرت ليهم. المهم خليكم مع الفيديو حتى الاخير، يعني تشوفوا الفيديو كامل. والا كنتوا اول مرة كتشاهدوا القناة فمرحبا والف مرحبا، ما عليكم ما تشتركوا عندي وتفعلوا الجرس باش دائما توصلوا بالجديد ديالي، وتخليوا لي like la vidéo. وهانتوما معايا حتى الاخير، فرجه ممتعه. غنشارك معكم الطبيله اللي غادي نوجد للناس اللي غادي يجيو عندنا. هنايا خديت هاد في ال pâtisserie هاد les petits pains وهاد الشيء هذا داكشي د الحلوه. وهنايا صايبت الكيكه في الدار، يعني ما يعني غير غادي نلخص لكم، ما نعطيكمش داكشي ب les détails. هنايا صافي الكيكه صايبتها ودرت لها من الفوق الكراميل وزينتها هنايا بهاد حبيبات ديال الشكلاط. وهاد الكيكه صراحة جات زوينة بزاف، واحد المذاق اللي رائع. دابا نشاركها معكم ان شاء الله في شي فيديو، خص يكون عندي شوية ديال الوقت وغنصايب معكم بحال هاد الكيكه هادي. صراحة شكروها، يعني الناس اللي ذاقوها عندي كلهم شكروا لي هاد الكيكه. بالنسبة للتزيين كان عندي انا غير هاد التزيين هذا، صافي زينتها بهاد الطريقة. وهنايا غادي نقطعها، يعني نقطع طريفات على شكل مثلث. صافي ملي قطعتها كتجينا على هذا الشكل هذا، درتها في الطبيصي. وهنايا غادي نمشي نوجد البانكيك، راني وجدته هنا، حطيته في الطبسيل وزينته بالشكلاط ودرت من الفوق الكركاع. التزيين دائما كيبقى اختياري. وراني فايت شاركت معكم هاد البانكيك هذا عندي في القناة. هنايا هاد الحلويات هادو اللي كنحط دابا خديتهم على برا، ما كانش عندي الوقت بزاف باش انا نوجد كلشي في الدار. صافي هنايا عندي هاد البريوات هادو صايبتهم حتى هما في الدار، بريوات صغيورين هادو معمرين بالحشوه ديال اللوز. صافي هنايا كنقادهم هنايا في هاد الزلايف هادو. تقريبا انا وجدت كلشي بالدار، يعني ما يعني قليل داكشي اللي شريته على برا، يعني تقريبا كلشي وجدته غير في الدار، وجدته غير في يعني في 4 السوايع تقريبا هكا، يعني غير في الصباح فقت بكري وجدت هادشي دغيا. وما داريش صراحة الوقت بزاف. صافي هنايا غادي ندوز للبريوات. هنايا الورقة صايبتها، هنا كندير الحشوه. وهاد الحشوه البنات جات لذيذة بزاف بزاف. هزيت مقلة وشحرت فيها البصله، بصله حكيتها، ودرت خيزو ودرت الكفتة ودرت القزبور معدنوس والعطريه كاملة والزيتون وفرماج احمر حتى هو حكيته. صراحة واحد المذاق اللي رائع، وحتى الكاشير حكيته واحد المذاق اللي روعه روعه والله العظيم. جربوا هاد الحشوه هادي في البريوات، كيجيو واعرين بزاف، عرفتوا فنين فنين. المهم هاد الحشوه اللي درت انا. وهنايا صوبت السيجار حتى هو صايبت، ولكن بنفس الحشوه. ولكن البنات ما تشبعوش منهم، يعني الا جربتوهم غادي يعجبوكم بزاف. انا صراحة ما بقاوليش كاع منهم في هاد البريوات هادو اللي صايبت، ما بقى لي منهم حتى حبه. صافي، هنايا الطريقة راه معروفه، كيفاش يعني انكم تصايبوا السيجار وكيفاش كذلك تصاوبوا بريوات. انا غير شاركت معكم يعني غير داكشي، غير شوية شوية من الحاجه. هنا كندير ديك اصفر البيض باش كيلصقوا ليا. صافي، هنايا درتهم في الزيت باش يتقلاو. ها هما هنايا وجدوا، كنديرهم في الشبيكه باش كيقطر ديك الزيت اللي فيهم. صراحة جاو زوينين بزاف. هنايا عندي حلويات صايبتهم هكا في هذا البلاطو هذا. راني ما شاركتش معكم البنات بزاف ديال الحوايج صوبتهم، ما شاركتهمش كاملين. هنايا الطبيله ديالي، هنايا فاش يلاه دخلوا عندنا الناس حطينا لهم غير الحلويات، يعني petit pain، وهادشي اللي كتشوفوه في الطبيله هو اللي حطيناه. والعواصر كذلك ما شاركتهمش معكم. صايبت في الدار عصير ديال ال avocat وديال orange. وهذه الطبيله ديالنا في الاول هي هذه. وصافي، هنايا جبنا النقاشه بدات كتنقش لينا حنا البنات. هنايا غادي نشارك معكم لقطات ديال الحنة على النقش ديالها. صراحة كتنقش نقش زوين بزاف ويديها خفيفه، دغيا دغيا نقشت لنا، والحنه خرجت كتحمق. واللي بغات نمرتها راني غادي نخلي لكم النمرة ديالها، يعني اللي بغات تنقش عندها ولا شي حاجة نخلي لكم النمرة ديالها. صراحة عندها حنة زويونه بزاف، انا عجبتني. المهم انا نخليكم مع la vidéo تشوفوا شوية من داك النقيشات اللي نقشنا. ايوا هانتوما وحنا حنينا كاملين البنات. ايوا هانتوما البنات كيف كتشوفوا هذه الحنة ديالنا، وراكم عارفين ملي كيتجمعوا البنات ضروري من الضحك والنشاط وشوية د الحماقة. هانتوما كيف كتشوفوا. ايوا الله يخلينا ديما فرحانين يا ربي، امين. وانتم يا البنات الله يسهل عليكم، الله يعطيكم ما بغيتو في حياتكم يا ربي، امين. الله يعطيكم ما نويتو في خاطركم يا ربي، امين. وكل وحده وداكشي اللي بغات يا ربي تحقق ليها. وهاد الدعوة خارجه من القلب صافي. ايوا صافي يا البنات، هنا نتوما كتشوفوا لبست القفطان ديالي، وانا عاوتاني كندير فيديوهات للتيك توك. ايوا راكم عارفين ضروري شوية هكا وشوية هكا. ايوا هذا ما كان البنات، ها نتوما كتشوفوا. المهم البنات دازت ليا العشية زوينة بزاف، فرحنا، نشطنا، غنينا، حنينا، دوزنا واحد العشية اللي مزاونه والحمد لله. والله يخلينا ديما مجموعين يا ربي، امين. وصافي هنايا من بعد ما حنينا صايبنا هكا واحد فحال ال goûter. انا غنوريكم شنو حطيت في هذا ال goûter هذا. ها نتوما هنايا زدت مسمنات ودرتهم عاديين وحدين معمرين. هنايا عندي بريوات معمرين، سيجار، بيتزا، عندي البغرير، وهنايا حطيت اتاي والقهوة وبريوات. المهم راني شاركت معكم هادشي في الاول فاش كنت كنصايبو. وها الحنينه ديالي كيف خرجت ليا، هانتوما كيف كتشوفوا. هاد الصورة اللي على اليسار هذه النهار الاول، وهاد الصورة هذه اللي في اليمين النهار الثاني راكم كتبان لكم يعني كحالت، يعني خرج اللون. وهذا مكان، الله يحن عليا ويحن عليكم كاملين يا ربي، امين. وقولوا لي كي جاتكم هاد الحنة هادي، واللي بغى يعني النمرة ديال النقاشه راني دايرها، غتلقاوها حتى في صندوق الوصف عندي. وهذا هو الفيديو ديالي ديال اليوم، شاركت معكم العشية كي دازت. كنتمنى يعني تخليو لي التعليقات ديالكم والملاحظات ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله. والى عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تخليو لي like la vidéo. الا كنت اول مرة كتشاهدوا القناة، مرحبا والف مرحبا، ما عليكم غتشتركوا عندي وتفعلوا الجرس باش دائما توصلوا بالجديد ديالي. وبلا ما نطول عليكم نخليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله.